الصينيون ليسوا وحدهم من يقبلون على طهي وتناول الحشرات والحيوانات البرية، فالأمريكيون أيضا يشاركونهم هذا السلوك الغريب في نظر العديد من الثقافات حول العالم. ومع ظهور أسراب حشرات السيكادا المليونية في أمريكا الشمالية مطلع يونيو الجاري وانتشارها في 15 ولاية أمريكية وواشنطن العاصمة، برزت ميول عديدة لدى الأمريكيين لاصطياد حشرات السيكادا وطهيها، وهناك من يفضل تناولها مقلية أو محمصة، وآخر يمزجها في مكونات البيتزا أو المكرونة أو يخلطها بعجينة الخبز أو يزين بها أطباق الشوكولاتة. وتختلف دوافع الصينيين لتناول الحشرات والحيوانات البرية عن دوافع الأمريكيين، فهذا التقليد العجيب يرسخ في الصين يتم ترسيخه في الصين وتم توارثه منذ سنوات المجاعة في القرن الماضي، لكن الأمريكيين لجأوا لطهي حشرات السيكادا في محاولة للتكيف مع هذا الزائر المزعج ذات الأزيز العالي الذي يتوافد بملايين الأعداد على أمريكا الشمالية بشكل سنوي أو دوري كل 13 أو 17 عاما. هو مصدر الإزعاج. هل تزعجك أسراب السيكادا؟ يمكنك فقط غرسها في شوكة. تحت هذا العنوان نشر موقع شيكاغو سان تايمز تقريرا في قسم الترفيه للكاتب مارك كينيدي، والمقصود من العنوان هو تحويل مصدر الإزعاج أو حشرة السيكادا إلى وجبة شهية. ويقول الكاتب إن أسراب الحشرات ذات العيون الحمراء التي عاودت الظهور بعد 17 عاما ظلت خلالها تحت الأرض، ووفرت فرصة لإعداد وجبات منزلية خفيفة عن طريق جمعها صغيرة وطرية قبل أن تتصلب أجسامها واستخدامها في تزيين البيتزا أو أطباق الشوكولاتة. ويوضح ماركو أن أطباق الشوكولاتة بالسيكادا ظهرت في منزل عالم الحشرات بجامعة ميرلاند مايكل راوب وباولا شروزبري في كولومبيا بولاية ماريلاند، وصفات لطهي السيكادا. ويقول ديفيد جوردن مؤلف كتاب Eat a Bug Cookbook: علينا أن نتغلب على كرهنا للحشرات، هذا الشعور قوي ومتجذر لدى معظم الناس في ثقافتنا. ويقترح لطهي سيكادا طرق القلي السريع أو مزجها في عجينة لصنع الخبز، خصوصا خبز الموز. فوائد عديدة لتناول السيكادا من وجهة نظر جوردن، قائلا إنها صالحة للأكل وغنية بالبروتين والدهون الجيدة والكالسيوم والحديد والزنك، وخالية من الجلوتين وقليلة الدهون ومنخفضة الكربوهيدرات. ومن الناحية البيئية يوضح جوردن أن السيكادا تنبعث منها غازات أقل من الماشية وتستهلك القليل من المساحة الزراعية أو الماء. تقبل السيكادا كطعام. ويشير مؤلف كتاب الطبخ الشهير أن عدد الأطعمة التي تحتوي على حشرات يتزايد مثل المعكرونة، ويقول إنه في أجزاء من آسيا تباع بعض الحشرات في أكياس مثل الفول السوداني أو بطاطس الشيبسي. ماذا عن انطباع الآخرين بشأن ما يقوله جوردن؟ يوضح أن الناس يستقبلون حديثه عن طهي الحشرات حاليا بجدية أكبر. ويقول مؤلف كتاب Eat a Bug Cookbook إنه يمكن اصطياد السيكادا الدورية بسهولة فور ظهورها فوق سطح الأرض باليد أو بشبكة صغيرة، ولوقف نموها يوصي بإغراقها في الماء المثلج أو تجميدها. وينصح الخبراء باصطياد سيكادا من المناطق التي لم يتم رشها بالمبيدات الحشرية أو المواد الكيميائية. ويقدم جوردن لقراء شيكاغو سان تايمز طريقة تفصيلية لعمل البيتزا من السيكادا، وينصح بتناولها طازجة. تحذير مهم: ومع انتشار وصفات طهي السيكادا بين الأمريكيين، نشرت إدارة الغذاء والدواء الأمريكيين تحذيرا لمن يعانون من الحساسية من المأكولات البحرية من تناول السيكادا. وتقول جينا جادين عالمة الأحياء والبيئة التي عملت كمستشار لتغير المناخ لوكالة الأمم المتحدة مثل منظمة الأغذية والزراعة فاو، إن السيكادا خيار أكثر صحة لكوكب الأرض، خاصة في ضوء حقيقة أنه سيتعين علينا قريبا إطعام 9 مليارات شخص. وتلفت جاد في حديثها إلى موقع شيكاغو سان تايمز إلى أن سرطان البحر عالي التكلفة كان في وقت سابق مثيرا للإشمئزاز في الغرب لدرجة أنه تم إطعامه للسجناء، لكن المفاهيم تتغير. وتشير عالمة الأحياء والبيئة إلى أن منظمة الأغذية والزراعة قدرت عام 2006 أن حوالي 18% من انبعاثات غازات الاحتباس الحراري تعود إلى الحيوانات التي تربى من أجل لحومها مثل البقر والغنم والإبل والدجاج، وهو ما لا تسببه حشرة السيكادا.
ويحذر موقع أندي ستار من اصطياد السكادة البالغة من أجل الطهي، وينصح بجمع الحشرات الصغيرة إما عند خروجها من الأرض مباشرة أو أثناء تغييرها لهيكلها الخارجي، ويشدد على أهمية اصطيادها حية وبصحة جيدة وتجميدها حال تأخر طهيها.